السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المشاهدين تحياتي لكم وأهلا وسهلا بكم ومرحبا، شكرا لكم وتبعوا معنا هذا الفيديو من الأول حتى الأخير الحباب ديالنا. بصح ما تبخلوش ب les likes les commentaires، جزاكم الله بخير. واللي يقدر يبارطاجي في الواتساب ولا فين ما بغيتو تلوحوا هذا الفيديو لوحوه. اهلا وسهلا الحباب ديالي. غادا ندخل الموضوع، والموضوع اخوتي اللي هي العروسة راها وصلت. العروسة اخوتي وصلت لدار الميسطيج، والميسطيج ومراتو كيرحبوا. ايوا كليتي واحد الكلاشه ودي بركة من تبرويق، عاقو بك عاقو بك. مرات الميسطيج دايرة فيها هي مولا الدار، اهلا وسهلا ومرحبا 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 ومرحبا. ايوا جاوبك المخينتر قال لك دارنا بعدا هادي. اخوتي حيت ما كاينه تما عندهم راه غا كلاشينين كلاشيك. ايوا الطرح عاد عيسخن ملي دخلت العروسة الجديدة. اخوتي العروسة الجديدة دخلت. ايوا الله يكون في عونك يا الام الكبيرة، المراة الكبيرة. ايوا شحال قدك ما تداري وما قدك ما تخبي، شحال قدك دابا ما تخبي وما تداري. ايوا شتي قبيلة كنتي بعدا غير وحده ومستره وساكته وصابره، اما دابا جويجات. وهنا غنقولوا لك كيقولوا الناس الاولين، الناس الاولين ما خلاو التالين ما يقولوا. تيقولوا واحد الكلمة تيقول لك حنا في المثله ديالنا هذه اللحم منين كيخناز حاشاكم العزاز ديالي كيهزو غير ماليه. وانا هادشي ماشي قلتو تقليل ولا شي حاجة، ولكن كنقولوها في المثله ديالنا وكلشي عارفها هاد المثله. وتيقول لك ما يحك لك غير ضفرك وما يبكي لك غير شفرك. بمعنى يا الحاجة يا المراة الكبيرة كنشوف بنتك هنا ما كايناش اقصاء، واش حيت هزتها النفس على بنت عمها؟ هنا كيبان ليا عندك علامة الاستفهام. وانا تنقول لك اي وجدي راسك وحيده ماشي بحال جوج، والاكثر لا حطوا الراس على بعضياتهم. ومع كاين المشكل وبنتك تما دخلت هي في المشكل غتاكلي الدق مزيان. شتي سمعتي هما مع بعضياتهم كيفاش كي قالت لها اهلا اهلا اختي، مرحبا مرحبا بختي، مرحبا والدار نورات. قال له وادي بعدا راه دارنا. ها المخينت راك ما ساهلش، راه قال والناس قال لك الا شتي شي حاجة مسدودة عرفي فيها شي حاجة خايبة. كيحسدوا الناس على ود حاشاكم انتشار الرائحة. كيقول لك لا شتي شي دبان مقجقج حاشاكم وهي مسدودة عرفي الريحة تما. حاشاكم العزاز راكم عزاز وغاليين عليا، ولكن هذا الشيء راه في المثل تيتقال. كتشوفي شي حاجة مسدودة ولكن حاشاكم الدبان مقجقج عليها عرف بانها عاطيه شي ريحه ماشي تالهيه. والمسدود الفم المسدود داح كيقولوها الناس، كيقولوا دوز على الهرهوري ولا دوز على السكوتي. شي داك الميسطاج ونقاز وهذا وهذا راه خالو، هذاك راه خالو. اما الاخر هاي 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 على الساكت. اعطاك ودي مرات الميسطيج وضربت الطم وقالت له ايوا بالطبع. حيت شوفي غنقول لك واحد الكلمة، التبرويق شحال ما الانسان كيبروق شحال ما كيطيح من قيمته، كيعرفوه الناس بانه شلاهبي. البرواق شلاهبي، الانسان اللي كيجيك فاس وتيقول لك اللي كاينه ما تخافيش منه، خاف من داك البرواق. والتبرويق كيتفضح مولاه وكيبان قبالة الناس، كيتفرجوا فيه الناس. واليوم والله العظيم ما نكذبش عليك، هادي بحال اللي درتو لبنت عمكم ملي بغات تصور معاكم ودرتو لها بحال ديك الفعلة، واليوم ردها لكم المخينتر. ايوا مرحبا بختي ومرحبا بك في داركم ومرحبا، والدار نورت والدار نورت. ايوا قال لك هادي راه بعدا راه دارنا، اجمعي راسك، عندك صحاب لك راه غديري فيها مولا الدار، عندك صحاب لك راه غديري فيها نتيا مراتي قل منك. عندك صحاب لك غترحبي بها للدار ديالك وكترحبي بها تدخليها من النهار الاول. كيقولها الناس، كيقول لك النهار الاول كيموت المش. اليوم مات المش الاول اخوتي، اليوم مرت الميسطيج مات لها المش الاول اخوتي، وعطاهم لا هي ولا الميسطيج، نقز ما تنقز وهذا وتتزدو. ايوا قال لها المخينتر جمعها جمعها وقال لها هاكي. والمخينتر شوفوا ديك المرة بنيته صغيرة، بنيته صغيرة، شنو قال عليها؟ البنيته بنت خالو صغيرة، شوفوا شنو قال عليها، والهضره كيفاش كيهضروا بالتكبر والتعلي والتعجرافت. عاد تجي انت تبداي تبروقي حداه. والله الا ما زعماش غنقول لك. وهذيك بعدا كون كنتو بعدا كي نتيا داك نحيتو غير في المونتاج، غير المونتاج بعدا بهاد المرة، ولكن لا خاص شي حاجة يتفرجوا فيها الناس باش الناس تدخل. مرحبا الف مرحبا بختي نوخ، مرحبا مرحبا بختي، مرحبا بكم مرحبا بكم، والدار نورت واهلا وانتم نورتونا. ايوا جمعها جمعها وقال لك هاكي، قال لك هادي راها بعدا دارنا. ايوا تجمعي شي شوية وزيري، شدي الصف، ما ديريش فيها انتي مولات الدار. الا كنتي انتي هنا انا جبت حتاني اللي عتكون حتى هي بحالها بحالك ولا اكثر منك، جمعي راسك. ايوا يا ودي المراة الكبيرة اش غنقول لك، تهلاي في راجلك وشدي فيه بسنانك. انت عارفه راسك ما عندك على من تعولي، ما عندكش على من تعولي. لا خطاك هذاك يتفرجوا فيك داك الدوار، ومع داك الدوار يا ربي تسمح لي يا ما كاينش اللي ما عرفتش علاش نتوما فين ما مشيتوا لشي دوار ما كاينش اللي كيقولها فيكم زوينة. حتى داك الدوار اللي نتوما فيه والله العلي العظيم، حيت لا تيقول لك الناس اللي شنو تيقول لك فيهم الكبرانيه والعجرافه. عندك صحابك كيقول لك على داك الشيء اللي كيبينوا لكم في التصاور، لا الكبرانيه والعجرفه. مازال الراجل تيشكروه الناس سماعيه، تيقول لك اودي هو يا بعدا كيناتي، ولكن ديك انا مزيانه مع الناس وكنجبت الناس ديال الدوار، جبت ليهم لوليداتهم وجبت لوليداتهم من الحج، جبت ليهم القنيطرات لوليداتهم. اقسم بالله العلي العظيم لا غير نفاق والكذوب، كذوب ونفاق وبهتان. الناس في الدوار ما عندهمش معاك، خصوصا انت. وجدي راسك مزيان، شتي كنتي غا مع وحده خرجت لك القرون في راسك، اما دابا جوجات. وانا بعدا بغيت نسولك، كيقولوا الناس كما قلتها في الاول الحمل خناس كيهزوه هما ليه. الا بنتك وقع لها مسكينه هاد الشيء، واخا حتى هي ما ساهلاش. هي حنا عندنا واحد القضية، الانسان اللي كيقول الهضرة كيقولها لك في وجهك وما تينافقكش، وإلا كنتي غلط كيقول لك راك غلط، هذاك ما تيبغيوهش الناس. الناس كتبغي داك المنافق. المنافق هي اخوتي هذا المشكل ديالها ديال خت الميسطيج كتقولها في الوجه، ما كداري ما كتنافقش، ولسان عندها لسان سلاط تبارك الله، ما كترجعش اللور وما عندهاش المشاريع. وهذا علاش ما عندهمش معاها، خصوصا الام. الام بغيت نسولك، ضيافة وعارضه على الناس وفين هي بنتك؟ حيت بنتك ما عجبهاش الحال داكشي اللي دار لبنت عمها، بقى فيها الحال على بنت عمها، وداكشي اللي تقال على الضيفه اللي عندكم ديال البحار وداكشي، انا ما عنديش عليه العلم باش ناكدوا للمتابع، حيت الناس كيسولوني، ما عنديش علم بالصح ديال داكشي ديال البحار وداكشي ديال، ولكن كاينه واحد الحاجة اللي هي حقيقية. علاش في الدار ملي كتكون معاكم في الدار وما كاينش مول الدار كتكون الامور عادية، وعلاش غير كيدخل مول الدار وكتشدك منها الحساسية؟ علاش ملي تيكون مول الدار ما كتكونيش مرتاحة معاها؟ كاينه الغيرة، كاينه الغيرة، وما شادنهاش حبا ولا هدايا ولا كادويات، لان حنا شنا هداكشي اللي جابت لكم ما كيسوى. والو، جابتكم حوايج ديال اللبوس اللي مردودين على ولاد ولادها، ماشي الكادويات. كاين شي حاجة اللي هي خوف، خوف، وانا تنعاود ناكدها، كاينه الغيرة، كاينه ولا لا؟ المراة الكبيرة ها الام ديالك المويستيج كتشدها منها واحد الغيرة ملي تيكون مول الدار في الدار، مع حتى هي شوية هي عينيها خضرين ولا لا؟ ياك المتابعين العوينات شوية خضرين، ايوا العوينات خضرين مع ما كيتلاقاوش مع راكم عارفين، اي مع مول الدار شوية حتى هو العوينات خضرين، ماشي داك الخضوريه اللي على بالي وبالكم، لا غير خلقه. ولكن الضيفه عينيها خضرين ديال بصح وديال بالعاني، هو عنده عينين خضرين ديال خليقة سيدي ربي، شوية ماشي بزاف، ماشي خضرين كاع، شوية. ولكن مولات الدار مسكينه كتشدها واحد الحساسية ملي كيكون تما وتتكون الاخرى تما، كتشدها واحد الحساسية ما كتحمد الله حتى كيعتزل الحاج بيتو وصافي، عاد كتكون على راحتها. كاينه ولا لا؟ ما كتشدكش حالة طوارئ قبل ما ملي كيقرب يدخل الدار، كتشدك حالة طوارئ، منين غدوزيه، منين غتدخليه، فين عيجلس، خصو ياكل، يمشي تيطلع، يمشي بحالته لبيتو، ما يبقاش معانا. كاينه ولا لا؟ ايوا راه الخبر في راسي وفي راسك، كتشدك منها الحساسية وما كتحمليهاش. ولكن على ود هادوك اللي مالين القناة انت صابره. ثانيا كلشي خايف منها، اسرار عندها خطيرة، اسرار عندها خطيرة، عمركم ما تقولبتو، ولكن هاد المرة تقولبتو، حضيتو راسكم تعييتو، ولكن دابا راه نتوما تقولبتو، تقولبتو ديال بصح. فهمتوا الكلام اللي قالت بنت العم؟ كاين اللي فيه صحيح وكاين اللي فيه كذوب. وثانيا بنتكم ضرها خاطرها على بنت عمها وبقى فيها الحال، وهزتها النفس وقالت لكم درتوا لها هذا الشيء واللي جرى عليها ما عجبهاش الحال، وكلكم درتوا فيها كي بحال ديما. الحباب ديالي مع السلامة، شكرا لكم، بقاو على خير.